السلام عليكم بنات، رمضان كريم. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. معكم رجاء. اليوم جيت نشارك معكم واحد الوصفات اللي غادي نوجد للفطور. فاول حاجه غادي نبدا بها هو لاباط البيتزا. لاباط البيتزا ديالي انا كندير فيها 250 غرام ديال الدقيق، ودرت المقدار ديال الملحه، المعلقه صغيره ديال الملحه هي راه دايرها هنايا، ودرت مقدار معلقه صغيره ديال الزعتر. كنبغي نسمع انا ما بغيتوش ديروا الزعتر ما ديروهاش. وعندي هنايا 2 معالق كبار ديال زيت الزيتون، وعندي واحد ساشي ديال الخميره خلطته مع شويه ديال الماء دافي. ودابا غادي ندير كلشي هادشي الروبو. كدوزو النهار ديالكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. غادي نزيد الزيت، وغادي نزيد عليها، غادي نخليها تزيد لك واحد 2 دقائق ونرجع معاك. هي العجينه ديال البيتزا. نسيت ما قلتلكمش الماء، خديت تقريبا كاس كبير ديال العنبه، كاس ديال العنبه تقريبا اللي استعملت 250 غرام ديال الدقيق. وها هي العجينه كيفاش كتجي، راه كتجي هشيشه. غير انا فاش مع خدمتها في الروبو زيت شويه ديال الدقيق، درتو في البلون طرافاي باش حطيتها وجمعتها، راه كتجيكم خفيفه. فغادي نخليها، نديرها في هاد السالادي، غادي نخليها ترتاح ساعتين، عاد غادي نرجع نخدم بها. ومن بعد ما خليت العجينه ديالي ترتاح، انا رجعت معكم باش نوريكم اشنو غادي ندير في مطيشه اللي كتجي لاصوص اللي كتجي في لا بيتزا. عندي هنايا بصله كبيره اللي شلطتها رقيقه، عندي مقدار ديال 2 طريوسات الثومه، هنا عندي 3 ديال مطيشات كبارين محكوكين. بغيتو تخليو شي وحده تقطعوها طريفات خليوها، انا عندي فيها طريفات باقي ديال مطيشه. وهنايا عندنا شويه ديال الملحه وشويه ديال البزار. واللي درت انا في هاد المطيشه زدت فيها شويه ديال الزعتره حتى هي باش تجيني شويه مسمه بها. ودابا غادي نبدا على بركه الله. درت شويه ديال الزيت في المقله، غنقص شويه الحراره، دايرين كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اذا كنتو باقي ما شفتوش لي فيديو اللي درت الاولانيين فغادي نخليهم لكم في رابط الوصف. ما تنساوش تبداو تشاركوا معايا شنو كديروا نتوما، اش كطيبوا ولا الاقتراحات ولا شي حاجه اللي بغيتو مثلا نديرها لكم في القناه، واش المحتوى كيعجبكم ولا لا. حاولوا تشاركوا معايا باش تشجعوني ونشارك معكم يعني اشياء اللي تفيدكم. غادي نزيدو دابا مطيشه، الملحه والبصل ديالي، ما تنساوش تابوناو وتخليو. فغادي نخلي مطيشه ديالي طيب واحد 10 ديال الدقائق وصافي، وغادي نحبس عليها. واني رجعت لكم. فالبيتزا ديالي غادي نستعمل شويه ديال الفلفله حلوه، غادي ندير شويه ديال البصله، وعندي هنا عندي مقدار ديال 2 ديال الفلفلات، هنا 2 ديال البصلات الصغار، وهنايا عندي 300 غرام ديال لي شامبينيون، والمكونات الاخرين غنعطيهم لكم من بعد.
غير هو هادشي كامل انا غادي ندوزو في شويه ديال الزيت، شويه ملحه، شويه ديال البزار. اشاك فوا غادي ندوزو غير شويه البروطه، غادي ندوزوهم غير واحد 5 دقائق غير يهبطوا شويه وغادي نحيدهم، ما غاديش نخليهم بزاف. فالبصله غنخليها تحمر هنايا وغادي ندير الفلفله هكا، نخليهم غير يهبطوا شويه، ندير شويه ديال الملحه وشويه البزار. عاوتاني نتوما الا بغيتو ديروا طريقه اخرى تقدروا تزيدوها. كنتمنى تجربوا لي غوسيت اللي كدير. ساهلين كيجيو بنات. فغادي نطيب هادشي كامل واحد 5 دقائق وندير لي شامبينيون من بعد حتى هما نطيبهم. كل حاجه طيبوها بوحدها، ومن بعد في الوقيته ديال المونتاج ديال التركيب ديال البيتزا غادي نعاود نطلق. ودابا هاني طلقت العجينه ديالي، طلقتها مزيان. ففي هاد البيتزا غادي نستعمل لي سوريمي، غادي نستعمل لي شامبينيون. لا سوليتكم قبيله بلي طيبتهم غير شويه، البصله، الفلفله حلوه، عندي باطيشه لاصوص اللي وجدت. وهنايا في الفرماج خديت جوج ديال انواع الفرماج، خديت لي مونتال والبارميزون، نتوما ديروا اللي عندكم. وخديت واحد العلبه ديال الثوم. الا عندكم الزيتون كحل حتى هو زيدوه، ما عنديش فغادي ندير داكشي اللي عندي في الدار. ودابا غادي نوضع المكونات ديالي كامله في لاباط لابيزا ديالي وغادي نرجع لكم من بعد. ودابا غادي ندير الفرماج ديالي، حطينا لا كارنيتور ديالنا. ودابا غادي نبداو كنلويوها. انا غادي نجي ندير بحال هكا، شي علاش خليت القطعتي الجوانب خاويين باش الا تخرج الحشوه يكون البلاصه فين تمشي هكا. وتبقاو غاديين وانتوما كتجمعوا في العجينه. حاولوا تجمعوها مزيان بحال هكا. متردوش انكم تلقوهم بحال هكا الا بانت لكم الحشوه غاديه. فانا غادي نديرها فواحد، غادي نقطعها على جوج، غنديرها فواحد البلاطو كبير، غندخلها للكونجيلاتور 15 دقيقه تقريبا وغادي نعاود نرجع. بس انا قطعتهم بحال هكا، غادي نزيد واحد اللاطه اخرى بحال هادي، والنص الاخر غادي نخليه في الكونجيلاتور حتى النهار تبغيوه تقدروا عاوتاني تخرجوها وتقطعوا لي مورسو اللي بغيتو، راه باش ما كانت مكونجليه كتقطع مزيان. وهنا عاود رجعت معكم باش نعطيكم الوصفه ديال واحد الحساء ديال البطاطا بواحد الطريقه ايرلنديه. فاش كنحتاجو فيها، كنحتاجو في هذا الحساء واحد البصله كبيره كنقطعوها بحال هكا كتجي صغيره، واحد الطماط البنات البكري، عندنا واحد البوارو اللي قطعته بحال هكا، البطاطا عندي تقريبا 6 كيلو ديال البطاطا،
غادي نحتاجو ليها كاس ديال الحليب. عندي هنا نفس الكاس اللي عبرتو بيه، عبروا به لا كريم فريش، ديروا واحد 3 ل 4 ما يبقى لكم بحال هكا. مثلا هذا الحليب عامر، وهذا باقي واحد كيبانش في الكاميرا. هذا الحليب عامر وهذا ديال لا كريم فريش باش طريه. وعندي هنايا واحد 40 غرام ديال الزبده مع نص لتر الماء. وهنا عندي شويه ديال الملحه ما كثرتهاش بزاف حيت لحقاش غادي الطماط البنه غادي تكون مالحه. وعندي شويه ديال البزار، وعندي نوا د موسكاد ولا قلبت لقيت بالعربيه هي اللب جوز الهند ولا الكوزه كنقولوا حنايا في المغرب. وصافي وغادي نبداو على بركه الله. ندير لكم بحال هكا باش تشوفوا كسرونه. غادي ندير الزبده، ندير الزبده نخليها تذوب، وغادي نزيد عليها البصله في الاول. الا كنتو باقي ما تابونيتوش ما تنساوش تابوناو وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم كاع لي فيديو اللي كنحط. دايرين كدوزو هاد الحاجه الصحي. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. بارك علينا هاد البلاء يا ربي. غادي ندير الطريقه ديالي. راه دغيا كيهبط البصله والبوارو، راه دغيا غادي يهبطوا. ومن بعد غادي نزيد البطاطا، غادي نزيد الماء، الحليب، لا كريم فريش غادي نخليوها حتى الاخر. وغادي نديرو الضامه ديال البنه، غادي نخليو هادشي كلشي حتى يطيب، نرجعوا ليه من بعد. ودابا غادي نشارك معكم واحد الدسر اللي غادي نوجد ديال القهوه. فغادي نحتاج ليه نص لتر ديال الحليب، غادي نحتاج ليه 80 غرام ديال السكر، تقريبا واحد 3 المعالق كبار ديال سنيده، وعندنا 20 غرام ديال المايزينا، ديال واحد معلقه كبيره مايزينا، عندنا 2 بيضات، عندي واحد سكر فانيي، وعندي ما يعادل 3 المعالق ديال لا كريم فريش. هنا عندي الشوكولات الاسود 20 غرام، وعندي داك كيتسمى القهوه السريعه الذوبان، عندي منها 2 معالق كبار عامرين. ودابا غادي نبداو على بركه الله. هاني درت 2 بيضات ديالي هنايا في الكاسرونه، غادي ندير معاهم سنيده، غادي نحركهم واحد شويه حتى يتمزجوا معنا. اش كيعجبكم نتوما في لي كود ديال لي ديسير؟ راه كيعجبني القهوه، الفاني، الفريز. اش كيعجبكم نتوما في لي كود؟ هكا في الفلون، لي كلاص، شاركوها معايا في لي كومونتير ديالكم. ودابا غادي نزيد الحليب،
ديسير حتى هو راه عشاق القهوه غادي يعجبهم. الناس اللي ما يعجبهاش عليهم القهوه يعجبهم، اذا جربوا راه غادي يعجبهم. غادي نزيد مايزينا. نحاولوا اننا نخدموها مزيان. اذا كنتو باقي ما اشتركتوش القناه حطوا ابوناو تحت وخليو لي التعليق ديالكم. شكرا بزاف للناس اللي ديجا ابوناو عندي كيشجعوني، شكرا بزاف. وراه عندي نزيد فاني حتى هي، نزيدها مع السكر نورمالمون ماشي مشكل. ها هي فغنحرك هادشي مليح، غنحركو مزيان. بلاتي تمزج معنا غادي نديرو على واحد النار متوسطه وغادي نخليه كيطيب لمده تقريبا ديال 8 ديال الدقائق، وحنا كنحركو ما نحبسوش التحراك، نبقاو كنحركو. وهو الفلون ديالنا القوام ديالو كيفاش كيجي. دابا راه حبست عليه النار، ها هو القوام ديالو كيفاش كيجي. واش كيبان لكم ولا لا؟ ها بحال هكا. دابا عاد باش غادي نزيد ليه هذيك لا كريم فريش اللي كانت عندي قبيله، وغادي نزيد ليه غادي نزيد ليه القهوه سريعه الذوبان. وما تحبسوش على التحرك وكتحركوا. ريحه القهوه صراحه زوينه. من بعد غادي نديرو في الكيسان ديالي، غادي نخليه حتى يبرد شويه ونديروه في الفريكو، وغادي نخليه على الاقل واحد ساعتين. دابا غادي نشارك معكم واحد بحال الانسالاد كتجي طيبه في الفران. فاستعملت فيها هنايا انا الخضره، ديروها اللي بغيتو. انا درت فيها واحد مطيشه وواحد البصله وشي قطعتو صغير، واحد الخيزويه وواحد الكراعه خضراء. عندكم فلفله حمراء حتى هي ولا خضراء ديروها. وهنايا درت 3 ديال البيضات، درت شي واحد المعلقه صغيره الملحه، معلقه صغيره ديال الابزار، معلقه كبيره ديال المايزينا، شويه ديال الربيع القزبور، ودرت كاس كبير ديال لا كريم فريش وشويه ديال الثومه. فغادي نحرك هذا الشيء كامل. هادو كيجيو بحال دي فلون، هما مالحين، كيجيو بحال دي فلون ديال الخضر. غادي نحرك مزيان هذا الشيء. غادي نضيف هاد الحشوه مكونات كاملين، والخضره راه ما طيبتها ما والو، راه خليتها خضره، راه هي مقطعه صغيره. كنحرك كلشي وراه كتجي زوينه، كيجيو فيها اللوينات الخضراء كاع الفيتامينات. ها هي الريحه ديالها طالعه زوينه. وباش طيبوها غادي ديروها في، انا كنديروها في هذا بحال ديال القوالب ديال الحلوى، وغادي ديروا ليهم بحال هكا. غادي نعمرهم وغادي ندخلهم للفران لمده ديال 30 دقيقه على درجه الحراره 160. وبالنسبه لي بيتزا اللي درت حتى هما غندخلهم من بعد للفران، هما غادي تدخلوهم للفران على درجه الحراره ديال 200 ومده 10 دقائق، يعني ما تخليهمش بزاف. Assalamu alaikum. Alors, je vais vous préparer une recette à ma façon, des rognons, de veau, de bœuf ou ce que vous voulez. Rognons, à peu près 1 kg de rognons
vous prenez 2 beaux gros oignons, vous émincez tout fin. Une poignée de persil que vous émincez, vous voyez, comme c'est là, hein, tout simplement. C'est tout simple. Et à peu près 5-6 cuillères d'huile d'olive de préférence, ou d'huile de pépins de raisin, comme vous voulez. Donc vous émincez tout ça, les rognons vous les coupez en quart, sans problème, ni trop gros ni trop petit, d'accord. Vous mettez à cuire à feu doux, tout simplement, ce qui est le cas actuellement. Donc on attend, on fait cuire à feu doux. Vous mettez un peu de sel, pas trop, parce que normalement on doit saler le plat après. D'accord. Alors un peu de sel, vous mettez un peu de poivre, pas trop non plus pour pas enlever le goût. Bon, à savoir que les rognons c'est quand même une matière qui est relativement forte, donc c'est pas un problème. Donc on met un peu de poivre et la petite touche personnelle, vous rajoutez un peu d'ail. Parce que l'ail et les oignons, ça va comment dire, ça va faire l'onctuosité de la chair. Voilà. Vous laissez mijoter tout ça, bien sûr toujours à feu doux. Mais après les rognons, il faut les saisir un peu. Donc si vous avez une plaque, vous mettez sur 10, vous avez un gaz, vous mettez sur un feu mi-fort, ni trop petit, ni trop fort. Voilà, vous voyez, ça commence à crépiter. Vous laissez crépiter. Et puis on retourne généreusement. À savoir que le mijoter c'est ce qu'il y a de mieux quand même, donc vous le faites comme ça. Voilà, vous laissez faire dans votre poêle, comme ça. Une fois que tout aura un petit peu réduit, que ce soit les oignons, l'ail, le persil, la viande aura un petit peu réduit, alors là on ajoutera, n'est-ce pas, nos tomates pilées et on laissera mijoter tout ça. Les tomates, tu vas les couper bien sûr avant. Et après nous, bien entendu, dedans. Et après, avec cette viande-là qui est de la viande de bœuf, c'est de la viande hachée. C'est de la viande hachée avec un oignon émincé, pareil sur le même système, un oignon émincé. Bien sûr, l'oignon vous le mettez à votre goût, hein, selon votre convenance. Du sel, du poivre, un petit peu de poudre d'ail et du persil. Et avec un œuf entier. Un œuf entier, je précise. Vous malaxez le tout comme c'est là, comme la mixture a été faite, n'est-ce pas? Voilà. On va faire des boulettes qu'on va ajouter à nos rognons une fois qu'ils seront pratiquement cuits. Et on ajoutera les boulettes aux rognons. On fera mijoter tout ça avec notre sauce tomate. Et puis voilà, c'est bon, c'est prêt. C'est prêt à déguster, prêt à manger. Avec des pâtes, du riz, un féculent ou du blé. ou nature comme ça. انا غادي نقول لكم وياه كيفاش كيوجد دوك الكلوه بالطريقه ديالو. ودار فيها دار فيها البصله، دار فيها الربيع، التوابل دار الملحه، البزار، شويه ديال الثومه، وغادي يخليه كيطيب على هو كيزيز عليه يطيب الحاجه بالعافيه مهيله. فغادي يخليهم يطيبوا. من بعد عندنا مطيشه حنايا دابا هذيك ما مقطعاش، غادي نقطعوها شويه طريفات. ما عندكمش ديروا غير مطيشه عاديه، خذوا تقريبا واحد 4 ديال مطيشه كبار، وراه عنده تقريبا كيلو ديال الكلوه. غادي يزيد عليها هذيك المطيشه طريه، دار فيها الملحه، البزار، شويه ديال الكمون. وهويا فاش كيدير لا فيوند هاشي هكا كيدير فيها واحد البيضه، كياخذ بيضه تيخلطها معاها وكتجي زوينه، ما كتجيش الكفته كتجي المهم كتجي هشه، ما كتجيش ناشفه. فالمهم غير باش يشارك معكم واش الطريقه ديالو باش كيطيب. Alors là j'ai mis un petit bouillon de cube de safran pour donner un petit peu de couleur, mais c'est pas une obligation, chacun fait à son goût comme il veut. Voilà. Et ici vous rajoutez un bouillon cube mais pas un entier, parce que c'est très salé, donc on prend plutôt une moitié que vous écrasez, que vous émiettez, que vous mettez tout simplement dessus. Il va fondre avec la chaleur et ça va donner une petite saveur. Alors ici on a rajouté notre purée de tomates avec tous les ingrédients qui ont déjà réduit, mijoté, tout ce qu'on veut. Alors on laisse mijoter tranquillement. On mélange, on va laisser mijoter à feu doux là par contre, tranquillement. Et on va rajouter nos petites boulettes
Petite ou grosse ou moyenne, c'est au goût de chacun. Voilà. On va les rajouter et simplement les poser par-dessus, sans les toucher. Elles vont se saisir, elles vont commencer à durcir. Après, seulement à ce moment-là, on pourra commencer à les bouger dans la casserole. Autrement, elles vont se désintégrer. C'est pas la peine. وانا رجعت لكم اللي كلشي طاب، فكنتمنى نكونوا كنا خفافين عليكم اليوم. هي لا سوب اللي درنا كتجي بحال هكا، فراه كتجي سي ان فولوتي، ما كتجيش خفيفه. وجربوها راه ما غاديش غادي تدخلوها في المنيو ديال هذاكشي لي سوب اللي كتديروا. البيتزا ديالنا هي جات بحال هكا، انا راه اكسبري درتها جات بحال شي شريبلات. فاش كتخرجوها من الكونجيلاتور وكتقطعوها نتوما ديك الساعه تقطعوا السمك اللي بغيتوها تكون عريضه ولا المهم ديروا السمك اللي بغيتو نتوما. ودرت شويه ديال العسل ديال البومبلوموس. وها هما لي بوليت اللي صايب راجلي مع الكلوه. الا بغيتو انا ما درتش الروز، بغيتو ديروا الروز ولا الكينوا ولا اي حاجه المهم ديروها. حنا ناكلهم غير بالخبز. وبيان سور عندنا شباكيه سليلو تميرات. هنايا ها هو كيجي داك الفلون ديال الخضره، كيجي بحال هكا. هادي كتجي بحال اون سالاد. وبيان سور البراد ديالنا ديما حاضر ناظر. درت شويه ديال القريشات هنايا. والفلون ديالنا هو كيجي. فداك الشوكولاط اللي كيكون يا اما بغيتو تحكو من الفوق على الفلون، انا خليته غير هكا طريفات كيعجبنا مع ديال الكركاع. وقطعنا شويه ديال الليمون مع شويه القرفه. فكنتمنى ان تكونوا استفدتوا معايا شي حاجه اليوم، ولا غير نعطيكم شي بعض الافكار. ما تنساوش تخليو لي لي كومونتير وتابوناو في لاشين. اذا عندكم شي اسئله ولا اي حاجه كما قلتها لكم قبيله في لا فيديو خليوهم ليا. بصحه فطوركم وحتى المره الجايه ان شاء الله. بسلامه.